نوم الليل غير الناقض للوضوء، وهو النوم اليسير من القاعد المتمكن من نفسه، فهذا لا ينتقض وضوءه. كذلك النعاس الخفيف، لأنه نوم يسير لا يزول معه الإحساس، إذا غاب إدراكه ولا يحس بشيء فإن هذا نوم مستغرق. وعلامته أن يكون قد اضطجع على الأرض أو استند إلى شيء وهو جالس، فإن هذا لا يتمكن من نفسه ولا يحس بشيء، فهذا هو النوم الذي يكون مستغرقا. ويجب غسل الكفين 3 قبل الوضوء في حالة ما إذا كان قد استيقظ من نوم ليل ناقض للوضوء، وذلك عملا بقوله صلى الله عليه وسلم: إذا استيقظ أحدكم فلا يغمس يده في الإناء حتى يغسلها 3، فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده. فهذا الحديث يدل على وجوب غسل الكفين في هذه الحالة. وأما ما عداها فغسل الكفين قبل الوضوء مستحب، من فعله فقد أحسن، ومن تركه فلا إثم عليه. أما في هذه الحالة فإنه إذا تركه يكون آثما، لأنه خالف قول النبي صلى الله عليه وسلم.